بسم الله الحمد لله طب شديد مع مايكروسوفت وورد 2010. بالنسبه لا لوسون غادي تكون اليوم لي تابولاسيون. فلي تابولاسيون هاد لا بارتي اللي كاينه هنايا فملاحظه قد يكون عندنا هاد لا زون ما بيناش. في هاد الحاله غادي نمشيو لونغلي افيشاج في لو جروب افيشي غادي نديكوشي مثلا بالنسبه ليا غادي باش يبان المثال. فلاحظوا هاد لي ريغل ما كاينينش لا بغيت نافيشيهم تنمشي لونغلي افيشاج لو جروب افيشي وتنكوشي. لاحظوا ريغل فمي تنكوشيهم تيبانوا لي ريغل زائد لي تابولاسيون. فالتاس ديالنا غادي يكون في وسط لي تابولاسيون. تابولاسيون باغ ديفو تتكون تابولاسيون غوش نقدر نكليكي عليها بحال هكا تيعطيني دوطخ تيب دو تابولاسيون. فالتابولاسيون غادي نبداو بها تابولاسيون غوش نحط عليها الكورسور تيكتب لي تابولاسيون غوش ولاحظوا عندها بحال لو ال. علاش يصلحوا لي تابولاسيون؟ غادي نعطي مثلا باش ما بات يوقع تنكتبو بحال هكا تنكتبو لو نون تنبغيو نكتبو ان سي في تندير اسباس بحال هكا est égal espace وهنا مثلا تنكتبو الكنيه ديالنا مثلا نكتب غير écrire votre nom بحال هكا هنا مثلا بهذا الشكل. سمحوا لي غادي نصحح هاد اللعيبه écrire votre nom. وكذلك بغينا نكتبو البرينون ومن بعد اسباس بحال هكا. لاحظوا تتاخذ واحد شويه ديال الوقت وما تكونش خدمه ايجابيه. وتنجي لهنايا عاوتاني écrire مثلا votre prénom وتنجي l'adresse espace 2 points عاوتاني espace وتنكتب l'adresse مثلا بحال هكا. فلاحظوا هنا ما تيجيش هادو مقادين كذلك هادو ما تيجيوش مقادين وتتاخذ بزاف ديال الوقت. فكيفاش نصاوب مثلا هاد لوبسيون اللي عندي هنايا؟ غادي نحيد هاد الاشياء وغادي نخدم بشكل اخر. في هاد الحاله لاحظوا قبل ما نبدا نخدم غادي ناخذ تابولاسيون غوش وغادي نكليكي في اي مكان في هاد البلاصه مثلا نكليكي في 5 وندير عاوتاني واحد تابولاسيون في 7 بحال هكا. علاش يصلحوا هاد لي تابولاسيون؟ فهنا فين كاين الكورسور اللي تيكلينيوتي غادي نكتب لو نون ولاحظوا نكليكي على تابولاسيون يعني في الحقيقه لو فيرب بريسي لا توش تابولي اللي كاينه في وسط لو كلافي. فغادي نكليكي في لا تابولاسيون ولاحظوا هنا فين تديني نيشان في هاد التابولاسيون اللي كاينه 5. ف 2 بوان نكتب ونعاود نكليكي على التابولاسيون فين تديني في 7 وهنا نكتب اكرير مثلا فوتر نون على سبيل المثال اونتري. فنفس المثال برينون وهنا بغيت نمشي عاوتاني في هاد تحت هاد جوج نقاط كليكي على تابولاسيون فين تديني اوتوماتيكمون. لاحظوا في هاد النقطه هنايا في هاد الخط ف 2 بوان تابولاسيون نفس المثال اكرير فوتر برينون ادريس تابولاسيون. لاحظوا هنا تنبح الوقت وتنكتب مثلا اشياء تتكون مثلا بشكل ايجابي وتنبح فيها الوقت اكري فوتر ادريس على سبيل المثال. الشيء القوي اللي مع التابولاسيون كي نسيليكسيوني هاد لي 3 لين ولاحظوا هاد النقاط بانوني بعاد كليك في التابولاسيون صيفطها في هاد المكان. عاوتاني هادو مثلا بانوني بعاد على النقاط كليك في وسط التابولاسيون ونصيفطها في هاد المكان. فلا درتو البال يعني قويين لي تابولاسيون باش نتحكموا فاش في لو تكست اللي تنخدموا به. غادي نافاسي هاد الاشياء كاملين بحال هكا وباش نسوبريمي هادو كليك ونغليسي فيغ لو با بحال هكا نجبد غير لتحت. تابولاسيون غوش كليك وشنو عندي ان اوتر تيب دو تابولاسيون سونطري بحال واحد تي مقلوبه كليك مثلا في 8 تتبان لكم تابولاسيون هنا. باش نمشي الكورسور يمشي نيشان تحت من هادي شنو تندير تابولاسيون بالكلافي. فلاحظوا علاش تصلح تابولاسيون سونطري غادي نكتب غير شي حاجه بحال هكا شنو تيوقع الكتابه تتمشي على اليمين وتتمشي على اليسار. فتابولاسيون سونطري بمعنى تسونطري لو تكست او ليكريتور اونطري. عاوتاني الا بغيت نمشي تحت من هاد تابولاسيون بالكلافي وتنكتب بحال هكا لو تكست تيمشي بهذا الشكل تابولاسيون فتياخذ مثلا تيمشي سونطري بوان فور نسيليكسيوني كاع لو تكست وهنا لاحظوا نقدر نديبلاسي هاد لو تكست اللي كتبناه بهاد لا تابولاسيون سونطري. سوبريمي فقط كليكي ونغليسي فيغ لو با ونحيد هاد الاشياء. انا غادي نكتشفوا بوحده لي تابولاسيون سونطري كليك وشنو عندي هنا تابولاسيون دروات. فغادي نكليكي على ال11 مثلا بحال هكا ولاحظوا غادي نكليكي على تابولاسيون بالكلافي فين غادي ديني نيشان تابولاسيون اللي كاين هنا. غادي نبدا نكتب والكتابه مين تتبدا من هاد التابولاسيون دروات بمعنى بحال اللي تنحط لي ليميت اللي ما خاش لو تكست او ما خاش لا لين تتجاوزهم او تفوتهم. مثلا بحال هاد هنايا لا ليميت غتكون مثلا في لو 11 صوبناها بتابولاسيون دروات اونطري
كذلك غادي ندير تابيلاسيون ونكتب الجمله ديالي. فيمكن لي نكتب مجموعه ديال لي لين بلا ما نفوت هاد 11 اللي كاين هنايا، اي هاد تابيلاسيون دغوات. وهنا ملاحظه يمكن لي نسيليكسيوني الكل بحال هكا وندفع شويه على اليمين او ندفع على اليسار، نتحكم فيه كيما بغيت. فهذه تابيلاسيون دغوات. انولي ونكليك ونجليسي هنا. تابيلاسيون دغوات شنو عندنا من بعد؟ تابيلاسيون، لاحظوا هنا تابيلاسيون ديسيمال، مهمه تابيلاسيون ديسيمال. مثلا غادي ندير قبل غادي نجي ونكليكي هنايا تابيلاسيون ديسيمال فيها واحد النقطه، لاحظوا فيها واحد النقطه، فغادي نكتب برودوي مثلا برودوي 1 وندير تابيلاسيون جالي هنا مثلا برودوي 1 تيدير 150 مثلا فاصله 54 او 45 سمحوا لي. برودوي 2 تابيلاسيون هنا كتبت برودوي بحال هكا صحيح. تابيلاسيون تيجيني، لاحظوا تابيلاسيون فين جا الكورسور جات تحت لا فيرغول مباشره بحال هكا. غادي نكتب واحد العدد مثلا بحال هكا، لاحظوا هذه الاعداد فاصله 450. شنو تابيلاسيون ديسيمال؟ بمعنى تيخلي فواصل كاملين في مكان واحد او في لا ميم لين. غادي نزيد برودوي 3 تابيلاسيون ونكتب فقط 5.45. لاحظوا هنايا لا كليكيت على تابيلاسيون كاملين نفس الفاصله في نفس المكان، فغادي نسيليكسيوني هادو كاملين وغادي ندفع لي برودوي بهذا الشكل هنايا. فهذا هو الضوء ديال التابيلاسيون ديسيمال، بمعنى تجيب الفواصل في نفس الخط اللي فيهم هاد التابيلاسيون ديسيمال. سوبريمي هاد الاشياء، نحيد هذا زائد كليك هنايا. ولاحظوا عندي هنايا شيء اخر، كاين تابيلاسيون باغي هذيك باغ بحال هكا. غادي نكليكي على في هذا المكان ولاحظوا تيدير لي واحد لاباغ. يمكن لي نكليكي على اونطري تيدير لي الديسان ديال بليزيور باغ في هاد لابارتي. تابيلاسيون هنايا لاحظوا عندي تابيلاسيون ولكن في هاد لابارتي غادي نحط فيها الكورسور، غادي نبقى مكتوب فيها روتري دو لا بروميير لين بحال اللي عندي هنايا، بحال اللي كاين هنا. وكاين واحده اخرى تتشبه ليها بحال اللي شفنا في هاد لابارتي كاين هنا، غادي نحط عليها الكورسور فغادي نلقى روتري نيجاتيف. باش نخدموا بهم اول شيء غادي ندير غاند مثلا 2 باراغراف، كل باراغراف فيه 3 فراز اونطري. فلاحظوا هنا غادي نبدا بالاولى بحال هكا صحيح. عندي روتري دو لا بروميير لين فقط. غادي نجي لهنايا غادي نحط الكورسور في وسط الباراغراف الاول مثلا غير هنايا ونجي نكليكي على 4. شنو تيوقع؟ لاحظوا او قبل 4 تيدي فقط لا بروميير لين هي تيديها، بحال تنخدموا بهاد بوطون اللي سميتو روتري دو لا بروميير لين. هنا فقط شنو درت؟ عزلت هاد البوطون اللي سميتو او تابيلاسيون روتري دو لا بروميير لين وكليكيت مباشره هنايا تيديني بحال هكا تيقاد باراغراف. كاين روتري دو لا بروميير لين وكاين لوبسيون الثانيه. لاحظوا حطيت الكورسور روتري نيجاتيف. روتري نيجاتيف كذلك نحط الكورسور في وسط الباراغراف، نفضل نحطو في الاول ديال لي لين ونجي نكليكي هنايا. النتيجه شناهي؟ تيخلي لا بروميير لين سان اي سوف بينما ما تيبقيش فيها، بينما لي لين اللي تيتبعوا لا بروميير لين تيدفعهم مثلا تيديكاليهم اليمين ولا اليسار. يمكن نخدم عاوتاني بهذا المكان. فهنا غادي نجي ونرجع هذا. ملاحظه بالنسبه لا ريغل بالنسبه لي بوطون كنا شفناهم في اون فيديو ابار. غادي نافاسي هاد لا بارتي اللي عندي هنايا وغادي نخدمو بشكل اخر. علاش ما شنو تيوقع؟ تنبغيو نكتبو بحال هكا لو نون مثلا. واحد دقيقه سمحوا لي، غادي نجي هنايا بحال هكا تنبغيو نديرو لو نون تابيلاسيون 2 بوين. وهنا مثلا تنبغي ندير نقاط بحال هكا عاوتاني هنايا برينون 2 بوين عاوتاني هنايا نقاط. ولكن لاحظوا هنا المشكل نقد هادو ما نجيبهمش مقادين مع هادو اللي هنا. بغيت نجيبهم مقادين مبغيتش نضيع فيهم الوقت بقى نصاوبهم مانيوالمون، لا بغيت نخدمهم اوتوماتيكمون. كيفاش نخدم بهاد المثال؟ اول شيء غادي نجي ندير هنا جوج نقاط على اساس التابيلاسيون الاولى. هنا فين غادي يبداو النقاط وهنا مثلا في 13 فين يساليو النقاط. ندير لو نون نكتب نون تابيلاسيون كورسور تيجي لاحظوا تحت من هاد بروميير تاكي او بروميير تابيلاسيون 2 بوين تابيلاسيون عاوتاني. ولكن هنا غادي ندير دوب كليك في هاد التابيلاسيون اللي كاين هنا. دوب كليك تيعطيني واحد لا فينيتر سميتها تابيلاسيون. لاحظوا هنا ما نطيحش في واحد ليغور قبل ما نخدم في لو بوين دو سويت. لاحظوا عندي 5 سنتيمتر هي هادي، عندي الثانيه فيها 6 اي كالك 6.25 سنتيمتر هي هادي اللي كاينه. انا بغيت نخدم في 13 فنكليكي 13 هو بار ديفو. لاحظوا ندير انولي، لا درت دوب كليك في هادي تيعطيني الاولى اللي فيها 5 سنتيمتر. بمعنى انا بغيت لي زوبسيون اللي كاينين هنا بغيتهم يكونوا في ديال 13 نكليكي في 13 بحال هكا ونكليكي على 2
هنايا، او بغيت يكون مثلا ديتري او بهذا الشكل، فكليك اوكي. ولاحظوا ملي غادي نكليكي على الطابيلاسيون الكورسور كاين هنا، وبغيتو يمشي من هنا لهنا، اون فوا كليكي على الطابيلاسيون غادي يمشي اترافير شنو دي بوانتيي. فنكمل هنايا مثلا برينون تابولاسيون دو بوان تابولاسيون، غادي نكليكي على تابولاسيون، لاحظوا تيديني بحال هكا ادريس، ومن بعد تيولي شيء ساهل عاوتاني بحال هكا. فوصلت هاد النتيجه، بان لي هاد النقاط بعاد بزاف، نسيليكسيوني كلشي وندفع هاد النقاط شويه قدام نون برينون، كذلك هاد الخطوطه ندفعهم بحال هكا، ويكون عندي هاد النتيجه. يمكن لي نصاوبها فورمولير دانسكريبسيون، وبغيت مثلا الشخص ملي غادي نطبع نعطيه يكتب كنيتو سميتو لادريس، وبغيت هاد النقاط مثلا باش يكونوا، فنخدم بلي تابولاسيون، نخدم بهاد لوبسيون اللي عندي هنا. رومارك باش جبت هاد لا فينيتر اللي سميتها او هاد لا بواط ديالك سميتها تابولاسيون، فقط دوب كليك بحال هكا تتبان لكم هنا، وتيكون شيء ايجابي باش نوصل هاد النتيجه.